مطعم دار اليمني يقدم لك سعر الوجبة ب 5000 دينار، واغلب الاشياء اللي يقدمها لك مجاني. واللحم عراقي 100%، ومثل ما تشوفون تفاصيل اللحم. وهنا يتم تتبيل اللحم والدجاج بطريقة يمنيه. طبعا اليوم اشوفكم تفاصيل افضل وكالة مندي بالعراق، والاول بالناصريه تحديدا بالشطر. ومثل ما تشوفون الدجاج وتفاصيله. هنا وين ما تروح صور صور المطبخ مالتهم، واي مكان وين ما يسوون الاكل تعال روح صور. وهنا راح نحضر الحفرة حتى نخلي الدجاج واللحم، ومثل ما تشوفون التغليف بهاي الطريقة. وهنا راح نخلي التمن بالحفرة، وبعد ما انتظرنا أكثر من ساعتين ونص راح نطلعهن. ومثل ما تشوفون درجة الاستواء ومنظر التمن هو يشرح نفسه. التمن اليمني على أصوله. وراح أشوفكم اللحم وشوفوا وياي هاي اللقطة. الله أكبر، شوف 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 هاي اللقطة. هذا المكان وجمال المكان مخصص فقط للشباب، ومثل ما تشوفون النظافة 10 على 10، ومشتغلينكم الديكور وشغلات كلش حلوة. وهذا المكان مخصص فقط للعوائل، ويوجد جلسة داخلية كذلك للعوائل. مثل ما تشوفون شغلهم للمكان بطريقة لطيفة جدا، كذلك جلسة خاصة للعوائل. وهاي الكميات يخلوها لكم اذا كنتوا بالمطعم وذا توصيل. عنوان مالتهم الناصرية، قضاء الشطرة، مطعم دار اليمن.